لاباس عليكم البنات؟ سمحوا لي غبرت عليكم، شحال هادي ما لحت لكم شي جديد ديال الخياطه. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الفصاله ديال هاد البيجامات اللي كنصايبوا في الصيف، اللي كنخدموا بالثوب ديال الملحفه. هانتوما غادي تشوفوا معايا الطريقه كيفاش كنفصلوهم. هذه ملحفه كلها، كنوريكم كيفاش كتكون الملحفه قبل ما تفصل. كتكون فيها 4 متر ونص تقريبا، كتكون طويله بحال هكذا، بحال هكايا. هانتوما كتشوفوا دايره مدوبله على جوج وطويله. هانتوما هذه دابا راه على جوج، ها الطرف وها الطرف، يعني راه في 4 متر تقريبا ونص، ولا 4 متر و40 سنتيم، يعني من 2 متر 4 متر ونص وصافي. هذه دابا نتوما شفتوا البنات كيفاش كتكون طويله بحال هكذا. كنشدو كنقسموها على جوج باش كنصايبوا منها جوج بيجامات اولا جوج قميص. بالنسبه لي حنا كنقولها بيجامه، المهم كله باش كيعرف بحال شكل قميص ديال الدار وصافي. هانتوما هذه دابا ملحفه ما غاديش نستعملها دابا. هذه هانتوما كانت طويله بحال هكايا، هي قسمتها على جوج. هذه بحال اللي وريتكم دابا كتكون هكايا، قسمتها انايا على جوج باش تعطيني جوج قنيضرات، جوج بيجامات. كاين اللي كيقولها بيجامه، كاين اللي كيقول قميص. المهم كيبقى كنديروا فيها الدونطيل ولا كنديروا بحال سبق لي وريتكم كيفاش كيكونوا فاش كيتخيطوا وداكشي. كاين كيدير فيها الدونطيل، كاين تيدير فيها السفيفه، كيبقى اختيار كل واحد وصافي. هادو دابا دايره قسمتها على جوج. هانتوما دابا غادي نفصل هذه حتى هي نص ملحفه باش نوريكم الطريقه. هذه نص ملحفه، ها هي قطعت منها الكميمات، غنوريهم لكم بالنسبه لكم. ها الكميمات، هذا الطرف قطعته منها باش ندير منه الكمام، وهذا غير نص ملحفه راح يتملوا الكمام، وهذا غندير منه تفصيل البيجامه نفصلها. هانتوما البنات كيكون طرف هكايا، تيكون طرف بحال هكذا وكيتطوى على جوج. حنا غنطويو على جوج بحال هكا. دابا هذه ملحفه تنديروا منها جوج بياسات، يعني جوج بيجامات اولا جوج قنيدرات. هكذايا كنقلبوا الثوب على كفاه بحال هكا، نديرو على جوج باش ملي كنطراسيو على هاد الوجه ماشي مشكل كيكون داخل. هي الطريقه كيفاش كنديرو الثوب على جوج. وعاود دابا طويتو على 4. هانتوما دابا غادي نطراسيو العبار ديالنا. هذا راني قلبه الثوب غنطراسيه بالستيلو. الطول ما كنقصوش منه، الا كانت السيده طويله ما كنقصوش من الطول، حيت الطول يلا كتكون فيه متر ونص، يعني ما نحتاجوش نحيدو منه الطول نقصو منه. بالنسبه للسيده طويله، كانت السيده قصيره كنديرو على حسب الطول ديالها. بالنسبه لهاد السيده هادي طويله غادي نخلي على طولته، يلا يجي قدار غنطول منه 1 سنتيم ولا جوج، يلا كيبقى كيجي القياس هو هذاك، ما نحتاجوش نقطعو من الطول ديالو، حيت اصلا هو يلا فيه متر ونص وكيشرب واحد شويه. ملي كان والبنات نزيدكم واحد الفكره اخرى، قبل ما نصبنوا قبل ما نفصلوا هاد الثوب هذا د الملحفه كنرقدوه هي الاولى عاد باش كنخدموها. كناخذوا ملحفه كنديروها في واحد السطل ديال الماء وكنخليوها ترقد واحد ساعتين د المكانه ولا 3 سوايع، ولا نديروها بالليل ونخليوها تبات حتى الصباح. كنجبدو كنعصروها وكنشروها، كتنشف. الا كانت مكمشه كنصلحوها عاد باش كنخدموها. كانت ملحفه مطلوقه كنفصلوها في ديك الوقيته نيت، ما نحتاجوش نصلحوها، حيت ضروري هاد الثوب هذا يشرب واحد شويه. حيت الثوب د الخيط ضروري نديروه في الماء. كيما بغات الثوب د الخيط يكون الثوب د المترو او يكون الثوب يعني اللي كيكون ديال الخيط، ضروري ما نديروه في الماء، هو الاول عاد نخدموه باش ما كيطلعش ملي كنصلحوه. دابا غادي نطراسيو الكتاف. عندنا 41، عندنا 42 عفوا، عندنا 42. غنديرو 41 من 7 سنتيم د الخياطه. عندنا 42 غنديرو 22 الكتاف. نجيو لهنايا
كنديرو كنعبرو 8 سنتيم قلت العنق. وهنا البنات راه غنفصلو من هنا راه عندنا توب محلول، ولكن بالنسبه للبيجامه ما كتفتحش من القدام، يعني غنفصلوها من هنا وهنايا غادي نقطعو، يعني غنرجعو هذا ما كنفصلوش جهه التوب فين كيكون محلول، كنفصلو من العكس الجهه اللي مسدوده بحال هكا، الجهه تكون بحال هكا مسدوده، حيت ما غاديش نحتاجو نحلو البيجامه من القدام، غتبقى مجموعه غتبقى مسدوده. وهنايا كنهبطو ب 3 سنتيم، هنا 3 سنتيم، هنا كنهبطو بالكتاف ديالنا، يعني قلنا عندنا 42، هنا نهبطو ب 22، ولا كانت السيده غليظه شويه كان ممكن نزيدو سنتيم نهبطو ب 23. هنايا كنديرو العبار ديالنا 31، عندنا بالنسبه للعبار عندنا 32، غنحطو 31. هنايا كنهبطو ب 33، ومن هنا للحزام كنهبطو ب 12 سنتيم او 13 سنتيم، يبقى الاختيار ماشي مشكل، بحال كي 12 كي 13 بحال كيعطيونا نفس العبار. وهنايا بالنسبه للحزام عندنا 28، عندنا 27، غنديرو 28 سنتيم الخياطه. هنا عندنا 33، غنديرو 34 نزيدو سنتيم بالخياطه. وهنا البنات غادي نسطرو بالمسطره، نسطرو على حسب باش كتجينا هاد الإيفازين مزيانه، كتجينا نيشان كيبقاش الثوب. هنا غنطراسيو هاد التقويره هادي، حنا غنطراسيو دابا التقويره، هنايا كنطراسيو الإيفازي بحال هكا، اللي بغا يديرها بالمسطره يديرها بالمسطره، ما تيعرفش يسطر بيدو يديرها بالمسطره. هنا غادي نقطعو دابا البنات 8 سنتيم اللي عندنا هنا، هنا بالكتاف هبطنا ب 3 سنتيم، غادي نقطعو هكا ديك 3 سنتيم اللي عبرنا، وهنا غادي نقطعو التقويره اللي عندنا. طريقه ساهله البنات بزاف. وهنا غادي نهبطو نقطعو هاد الإيفازي اللي عندنا، ونزيدو دابا نخرجو هكايا مشيتلهوش. حنا غاديين كنخرجو باش يبقى لنا الإيفازي تحت. نتوما البنات هنايا غادي نفتحو الثوب من هنا بالمقص، كيبقى واحد شويه مجموع، واحد شويه هنا بقات عندنا نحلوها بالمقص. طريقه ساهله البنات، ودغيا هادو تيوجدوا دغيا كنوجدوهم، ما صعيبيش في الخياطه وفي الفصاله، حيت ما تنحلوش الثوب من القدام، والثوب ديال الخيط كيساعدنا دغيا كنسربيو هادو البنات، ما فيهمش الخدمه بزاف، وتيجيو الصراحه زوينين. وفي الصيف الثوب ديالهم بارد وتا يعني وكناخذوا من الحفاه، يعني ما الثمن ديالها ما غاليش بزاف، تقريبا 75 درهم 80 درهم كاع، وتتخرج لنا 2 بياسات، يعني راه مزيانه مخيره. هنا البنات كنعبروا، سمحوا لي ما وريتكمش شي طريقه باش هنايا كنهبطوا ب 8 ولا 9، هنا هبط انا ب 9 سنتيم، ها هي نتوما كتشوفوا باش نديروا باش ندقوروا هذا العنق هذا. هنا ثاني باش تجيكم تقويره مقاده غتخرجوا حتى هنا ب 9 في الوسط هنا. وهنايا راه هانتوما كتشوفوا راه عندنا 8، غنهبطوا بهاد التقويره هكايا 9 سنتيم اللي درنا باش كتجينا مدوره بحال هكا، نمشيو مع الستيلو بحال هكذا. هانتوما البنات، وهنا غادي نهبطوا بواحد تقريبا 4 سنتيم، ندير واحد الفتحه صغيره 4 سنتيم ولا 5 سنتيم كيبقى اختلاف. هنا البنات كما كنقول ندير لكم، راه هنا غادي نهبط بواحد هذيك سنتيم ونص اللي كندخلوا بها، كنقسموها التقويره على 2
نتوما كتشوفوا طريقه سهله بلا ما نقسموا العبار. هنا نقول لنا 30 تقريبا، غنبدا هنا ب 15. هي 15 منين غندخلوا بواحد سنتيم ونص. هاد الخدمه هادي كنديروها غير في هاد القدامي، هنا في هاد الجهه القداميه للظهر ما تنقيسوش باش كتبقى تقويره مزيانه، كتزيرش علينا البيجامه من اللور. دابا البنات غتشوفوا معايا الطريقه ديال الكمال. كما قلت لكم هاد الطرف هدايا نقصتو من هذا نص الملحفه، هاد الملحفه قسمتها على جوج، والطرف هذا اللي خدمت به دابا نقصت منه هاد الطرف هذا باش غندير الكمام. كنعبر بغيت الكمام طوال تنعبر على حسب شنو بغيت انايا، الكمام طوال ولا قصار، وكنقسم كنحيد الكمام بوحدهم ونطراسي البيصه الاخرى بوحدها حتى الاخر عاد كنخدموا الكمام. دابا هانتوما اللي بغا الكمام يديروهم طوال هو التوبه شايط، كنقطعوا شنو بغينا حنايا. ممكن ديروا هكا وتخليو القياس ديالكم في العرض وتطراسيوكم هكايا طويل. بالنسبه ليا هاد السيده هادي باغاكم قصير، يعني ما نحتاجش يعني نتوب بزاف، كسا كتعبروا نتوما شحال بغيتو في الكم كتقطعوه باش ما كيبقاش يبرزكم. قطعوا الكمام هما الاولين حيدوهم، الطرف اللي غديروا به الكمام عادي طراسيو البيجامه ديالكم او قندوره او اللي بغيتو نتوما ولا قميص بحال كنقولها بيجامه، وكيبقى كل واحد وشنو كيفاش كيسميها. المهم بحال شكل القميص ديال الدار. سبق لي وريتهم لكم مخيطين في ثوب الملاحف باب الدونطيل، سبق لي وريتكم في فيديو في هذوك البيجامات. دابا البنات كنجيبو تقويره بحال هكايا، تقويره ديال البيجامه بحال هكا. ندير هنايا طراسي ونطراسي هنا، وهنا كنديرها شحال بغيتها انايا في الكم. مثلا انا بغيت هنايا 14 غندير 15. نجيب هاد المتر ولا مسطره كنسطرو بها من هنا لهنا، وهاد التقويره كنقسمها على جوج 29 هي 14 ونص. هنايا كنخرجوا بسنتيم ونص. بالنسبه للبنات اللي ما عارفاش راه غادي تسطر، غتسطروا بحال هكايا بالمسطره، غتسطروا هاد البلاصه بحال هكا باش كتجي الطريقه ساهله. سطروا بحال هكايا وتشدوا سنتيم، غتعبروا سنتيم ونص هكا، تهبطوا بسنتيم ونص حتى لهنا، وهنايا غتدخلوا بسنتيم ونص. هنا غنقادو شويه هاد اللي ما بغاتش لكم عريض غادي تدخل فيه شي شويه بحال هكايا، كيبقى على داكشي على حسب العبر ديال السيده. صافي البنات كتشوفوا دابا ها الكمام سالينا. البنات نتوما كتشوفوا دابا سالينا هاد البيجامات. ان شاء الله تسناو الجديد ديالي، وان شاء الله